Shopping صار أحيان على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بنظفنا الإزاز قد ما يكون كتير كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34 وال double vitrage ب $60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تشيلو برو الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. مين منا ما بحب يعمل مساج؟ وكتير أوقات بنضطر نروح على نوادي خصوصي، بس مع self massager ما بقى نعطل هم هالموضوع. وحتى إذا ما كان في حدا حدنا صار فينا نقضي حالنا بحالنا وبحيا وقت كمان وبالقوة يلي بتناسب جسمنا. كتير أوقات بنحس بأوجاع كتير أو stress أو بكتير تعب كمان. Self massager فينا نستعملها على الرقبة، على الظهر، على الكتف، على الخصر وعلى الأرداف، يعني بمختصر فينا نستعملها على كل الجسم. وكمان هالآلة فينا نستعملها بالبيت، بالمكتب، وين ما كان. مزودة ب infrared، كما أنها كفيلة بتحسين الدورة الدموية. أهم شيء إنه ما إلها صوت. Self massager بتحصلوا عليها ب $50 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. تراسيكين هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح قلكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، وبيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوين، ضو لنشوف قدامنا وضو لنشوف الأرض. وثالثا واخيرا بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها اسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الايد، خاصة الاشخاص الكبار بالعمر لان على الاكيد رح يكون عندهم صعوبة انه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تراستي كين ب $39 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $25 بس، وصل لعندكن من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكن بلا أي كلفة إضافية. Shoe organizer هالشبه خزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوع من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بينخزق وبنفس الوقت منه تقيل بالحمل. Shoe organizer بتساع 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا إياه. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical فيكن تحطوا 2 أو حتى 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا على shoe organizer، والعرض هلا مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وب $26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع سمارتول رح تزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة مصنوعة من مادة ال rubber، فيكن تحطوها بال shoes من جوا وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. سمارتول ما بتسبب وجع وما إلها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع سمارتول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالي يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكن إلا تحطوا قطعة من سمارتول جوات ال shoes، وهي كفيلة بإنه تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. سمارتول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. بس ب$20 فيكن تحصلوا على سمارتول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.